السلام عليكم. تداول رواد مواقع التواصل الاجتماعي صور لهبة طليقة أشرف حكيمي مع هذا الشاب اللي كانت كتحط الصور ديالها على موقع التواصل الاجتماعي الانستغرام، واستغربوا الكل كيفاش هاد الصفريطة الشارفة أنها قدرت أنها تنسى الزوج ديالها، وقدرت أنها في يعني ما كاينش شي أيام أو لا أشهر اللي هي قليلة فقط اللي دغيا مشات وربطت علاقة مع شخص تاني، وكيفاش هي ما احترمتش لا الطليق ديالها ولا كذلك الأبناء ديالها. صراحة هذه راه علامة الساعة. الحاجة الوحيدة اللي حنا كتشرفنا أنها ما تكونش زوجة اللاعب المغربي أشرف حكيمي، والحمد لله أنها تهنى منها نهائيا، لأن تصرفاتها المشينة وكذلك بأنها مجرد عاهرة، مجرد أنها عندها علاقات متعددة مع كل واحد لقاتو في الطريق ديالها، خصوصا أنها كيهمها الجانب المادي وكذلك الشهرة فقط، وأنها ما كتحترمش الزوج ديالها. فهادشي اللي كديرو خوتي وخواتاتي دابا كيبين بأن هاد الإنسانة ولو كان معاها اللاعب المنتخب المغربي أشرف، باينة أنها كانت كتعمل خيانة، أنها ما كانش معمر لها عينها، فقط كديرها غير دفة لأنه كيملك الفلوس، أنه لاباس عليه، ما عندوش يعني ماشي شي واحد اللي ما عندوش الإمكانيات، كانت كتستغلو. ولكن ملي لقات الفرصة صافي رماتو وبدات عاوتاني علاقات جديدة. صراحة ما تشرفناش أنها تكون زوجة الولد ديالنا، وما تشرفناش أنها لأن أخلاق ديالها مجرد فاسدة عاهرة. هادشي اللي كنقول لكم أخوتي وخواتاتي، والله ياخذ فيها الحق. صراحة أنا ما كنحملهاش الشارفة.